أهلا وسهلا أعزائي ومرحبا بكم في الدرس الثالث من سلسلة دروس فرونسي فاسيل. إن شاء الله في الدرس غادي نهضروا على الفرق ما بين دو و دو، لأن العديد من الأشخاص كيوقع لهم خلط، لذلك على بركة الله نبدأ الدرس. ألوغ نبداو بدو هي الأولى، من بعد نمشيو نشوفو دو. Alors, تعريف de exprime l'appartenance. exprime l'appartenance تعبر عن الانتماء إلى شيء ما. alors شنو كنقصدو هنايا بالانتماء؟ يعني مثلا إنسان كينتمي لواحد العائلة أو كينتمي لواحد المدينة أو لواحد الشيء، ça dépend. يعني اللي بغيتكم تقارديو في الراس ديالكم، يعني فين ما كنستعملو دو يعني كنقصدو بها الانتماء، يعني علاقة ما بين جوج ديال الأشخاص ولا شخص مع واحد المكان معين، سواء تكون مدينة سواء تكون عائلة سواء تكون، يعني سا ديبون. حنا باش غادي نفهمو أكثر غنمشيو نشوفو أمثلة على بركة الله. أمثلة: لو كارطابل دو مريم. لو كارطابل دو مريم. La deuxième phrase: nous venons de Paris. Nous venons de Paris. La troisième phrase: le livre de mon cousin. Le livre de mon cousin. Alors, كيف ما كتلاحظوا هنايا في الفراز الأولى دو جات في وسط الجملة، في الفراز الثانية كذلك في وسط الجملة، في الجملة الثالثة في وسط الجملة. يعني اللي يمكن أول حاجة ممكن نديرو في دماغنا على دو، يعني دائما كتجي في وسط الجملة، أبار بعض المرات كتجي في الأول الجملة، ولكن هذاك ان اوتر سوجي، بحال مثلا دو ما بار ولا دو مون كوتي اتسيتيرا اتسيتيرا. مي في الأغلبية الساحقة كتجي في وسط الجملة. ألوغ كالعادة نمشيو نفهمو كل مثال على حدة باش يمكننا نفهمو أكثر. ألوغ شرح المثال الأول: Le cartable de مريم. Le cartable de مريم. alors كيف ما كتلاحظوا شدينا هنايا درنا لو كارطابل وهنا مريم، بيناتهم واحد العلاقة، علاقة انتماء. كما قلت لكم دو دائما كتعبر على الانتماء، يعني لو كارطابل هي المحفظة كتنتمي لنا لمريم، يعني بيان سور الكارطابل ديال مريم كاينه واحد العلاقة ديال الانتماء. وهذا ماشي هو السبب الوحيد اللي خلانا نديرو دو، حيت بصح دو كتعبر على الانتماء، ولكن اللي خلانا نستعملو فريمون دو الانتماء اول حاجه، ودوزيامون سي كو من موراها ان نون بروبر. شنو هو ان نون بروبر؟ يعني اسم ديال الشخص، مثلا مريم ولا ساره ولا عمر محمد، سا ديبون. دونك جوج الحوايج خلاونا نستعملو دو. الحاجه الاولى هو ان كاينه واحد العلاقه ديال الانتماء، لو كارطابل مع مريم، لان لو كارطابل ديال مريم كاينه واحد العلاقه انتماء. ثاني حاجه من مورا دو كاين عندنا ان نون بروبر. شنو هو لو نون بروبر؟ هو اسم، وهذا الاسم هذا ممكن يكون ديال شخص ما، ولا مثلا ممكن يكون ديال شي مدينه معينه بحال باريس ولا لندن نيويورك الرباط، سا ديبون. الو نمشيو نشوفو المثال الثاني باش يمكننا نفهمو اكثر. الو شرح المثال الثاني: Nous venons de Paris. Nous venons de Paris. جئنا من باريس. الوغ كيما قلت لكم كاينه واحد العلاقه ديال الانتماء ما بيننا حنايا وما بين باريس، حيت شكون جا من باريس؟ حنا اللي جينا من باريس. كاينه بيناتنا واحد العلاقه، علاقه انتماء. فين ما كتشوف ان كاينه واحد العلاقه انتماء كتستعمل دو. وثاني حاجه اللي كتخليك تستعمل دو هي ان فاش كيجي من مورا دو ان نون بروبر. في هذه الحاله هذه لو نون بروبر هو باري اللي هو باريس، حيت كما قلت لكم لو نون بروبر ممكن ياخذ لنا جوج الاشكال. الشكل الاول هو اسم ديال واحد لا بيرسون، ديال واحد الشخص معين، او لا اسم ديال واحد المدينه او لا دوله معينه. في هذا لوكا هذا عندنا باري اللي هي العاصمه فرنسا، سي ان نون بروبر. فوالا. الوغ نمشيو نشوفو المثال الثالث. شرح المثال الثالث: Le livre
de mon cousin. Le livre de mon cousin. Donc كيف ما كتلاحظوا كاينه علاقه انتماء هنا عاود ما بين لو ليفر وما بين بون كوزان، حيت الكتاب كينتمي لنا لمون كوزان، الكتاب ديالو، دونك كاينه علاقه ديال الانتماء. دونك غادي نديرو دو، حيت اون فوا كتكون عندنا علاقه انتماء كنديرو دو. والسبب الثاني اللي خلينا نستعملو دو هو ان كاينه من مورا دو كاينه مون كيتعتبرنا واحد لادجيكتيف بوسيسيف. كاين بزاف لي زادجيكتيف بوسيسيف، كاينه مون، طون، سون، l'autre, votre, leur, etc. etc. ان شاء الله غادي نديرو درس خاص بلي زادجيكتيف بوسيسيف، ولكن هذا ماشي هو الموضوع ديالنا. اللي بغيتكم تخليو في الدماغ ديالكم حاليا هو ان اون فوا كتكون عندنا دو كيكون من موراها ان نون بروبر، مثلا اسم ديال مدينه ولا اسم ديال شخص ما، اولا ان ادجيكتيف بوسيسيف بحال مون، الوغ كنستعملو دو. دونك هذا السبب الثاني كيخلينا نستعملو دو. دونك شفنا تقريبا جميع الحالات اللي ممكن نلقاو فيهم دو. نمشيو دابا نفهمو دو، وفي الاخير نديرو واحد التمرين عام باش نفهمو اكثر. الوغ دو، دونك دو هي اختزال ديال لو و دو. دونك اختزال ديال لو و دو، يعني دو كتجمعهم بجوج، كتجمع لو و كتجمع دو. غنعطيكم واحد القاعدة جد مهمة خصكم تعقلوا عليها. قاعدة دو بلس لو إيغال دو، دو بلس لو إيغال دو. هاد القاعدة هادي جد مهمة باش يمكن لكم تعرفوا شنو هي دو، حيت إلا ما حفظتيوهاش، إلا ما عقلتيوش عليها، ما يمكنش تعرف تستعمل دو. دونك عقلوا عليها. احنا غادي نشوفوا امثله باش يمكننا نفهموا اكثر على بركه الله. امثله: لو بيرو دو مينيستر، لو بيرو دو مينيستر يعني البيرو ديال الوزير، مكتب الوزير. جو بوا دو كافي، جو بوا دو كافي يعني كنشرب القهوة، أشرب ولا أشرب القهوة. دونك شفنا الأمثلة دابا كالعادة، كنقراو الأمثلة ومن بعد كنمشيو نشوفو الشرح ديالهم. دونك نمشيو نشوفو الشرح ديال المثال الأول والمثال الثاني، كل واحد على حدة على بركة الله. شرح المثال الأول. دونك المثال الأول اللي كان عندنا هو لو بيرو دو مينيستر، لو بيرو دو مينيستر اللي هي كتعني مكتب الوزير. دونك كيما قلت لكم دو كتعبر لنا على الاختزال ديال دو مع لو. فين ما كتكون عندنا دو من موراها لو ما كنديروهاش، حيت هذه بالنسبه لنا خاطئه في اللغه الفرنسيه. دونك كنديرو دو. باش نفهمو اكثر نمشيو نشوفو المثال الثاني. شرح المثال الثاني. Je bois du café. Je bois du café. هذا هو المثال الثاني اللي كان عندنا واللي استعملنا فيه دو، وكما قلت لكم دائما دو كتعني اختزال ديال دو مع لو، حيت ما كايناش شي حاجه في اللغه الفرنسيه سميتها دو لو. سي فو، خاطئه في اللغه الفرنسيه، لا في السياق ولا في المعنى ولا في اي حاجه. دونك الجمله الصحيحه اللي ممكن تستعملو هي جو بوا دو كافي. دونك القاعده اللي قلت لكم جد مهمه، دو بلس لو ايغال دو، دو بلس لو ايغال دو، يعني في السياق في اللغه الفرنسيه ما كنستعملوش دو و لو، كنستعملو دو. فوالا، دونك هذه قاعده شامله وعامه وما عمرها كتبدل. دونك كنظن ان دو واضحه ديجا، ما فيهاش شي حاجه اللي هي صعيبه، يسوفي انك تحفظ القاعده اللي عطيتك. نمشيو نديرو تمرين عام كيجمع دو مع دو باش تشوفوا راسكم واش فهمتيو اكثر. تمرين لو كايي شي حاجه مون امي. ا فوتر افي واش غنديرو دو ولا دو؟ لا دوزيام فراز لو جورنال quelques points de suspension Pierre. A votre avis واش غنديرو دو
ولا du. Et enfin, et la peur feu. Et la peur feu. Et à votre avis, شنو غنديرو؟ واش دو ولا دو؟ دونك انا غنعتبركم جاوبتوا على التمرين، نمشيو نشوفوا الجواب. الوغ جواب، نمشيو نشوفوا الاجوبه. الجواب الاول لو cahier de mon ami. Le cahier de mon ami. علاش استعملنا دو حيت عندنا من موراها ان ادجيكتيف بوسيسيف اللي هو بون. قلت لكم دائما فين ما تيكون عندنا ان ادجيكتيف بوسيسيف كنستعملو دو. وعندنا انتماء، يعني الدفتر كينتمي للصديق ديالي. لو كايي دو مون امي كيعني ان الدفتر ديال صديقي. نمشيو نشوفو الجواب الثاني. لو جورنال دو بيير. لو جورنال دو بيير. ديجا كما كتلاحظوا عندنا واحد العلاقه انتماء ديال لو جورنال و بيير، يعني جريده بيير كاين واحد العلاقه انتماء. وثاني حاجه اللي خلتنا نديرو دو كما قلت لكم، يعني بالمور دو كيكون عندنا ان نون بروبر. فاش يكون عندنا ان نون بروبر كنديرو دو. بيير سي ان نون بروبر، اسم ديال شخص ما، يعني بيير سي ان نون كي فرونسي، اسم فرنسي. الجواب الثالث اي لا بور du feu. Et la peur du feu. Bien sûr قلت لكم du كتخصص لنا de plus le. القاعدة اللي قلت لكم هي de plus le égale du. في الأصل ديال هاد الجملة هادي نورمالمون هي et la peur de le feu. بما أن de le feu خاطئة في اللغة الفرنسية كنستعملو du، حيت du كتخصص لنا de مع le. Le feu هي العافية. Et la peur du feu يعني تخاف من النار. Le feu c'est un nom masculin. بما أنه nom masculin يعني كيبدا بلو، داكشي علاش دو مالو خصنا بدو. فوالا، دونك دابا نمشيو غادي نشوفو ملخص عام ديال هادشي كامل اللي قلنا من الأول على بركة الله. ألوغ في هذا الدرس الثالث من سلسلة دروس فرونسي فاسيل شفنا الفرق ما بين دو وما بين دو، وبالضبط قلنا كنستعملو دو فاش كتكون عندنا علاقة ديال انتماء، يعني اون فوا تكون عندنا علاقة انتماء ومن مور دو يكون عندنا ان نون بروبر، مثلا اسم مدينة معينة أو دولة معينة أو اسم ديال شخص ما. في هاد الحالة هادي كنستعملو دو. ولكن ما يمكنناش نستعملو دو فاش كتكون من موراها ان نون ماسكولين، يعني كيبدا بلو. وفين ما كتكون عندنا دو من موراها ان نون ماسكولين تيبدا بلو، دون سو كالا كنستعملو لا بريبوزيسيون دو، حيت كيف ما قلت لكم دو هي الاختزال ديال دو مع لو. وعطيتكم واحد القاعدة جد مهمة هي دو بلس لو ايغال دو. هاد القاعدة هادي شاملة ويمكن لكم تستعملوها في أي وقت اون فوا تلقاو دو من موراها ان نون ماسكولين. فوالا، وصلنا لنهاية الدرس الثالث من سلسلة دروس فرونسي فاسيل. ما تنساوش ديروا جيم لا فيديو، خليو معكم كومونتير وبارطاجيو مع أصحابكم باش تعمل فائدة. موعدنا يتجدد إن شاء الله مع فيديو جديد ودرس جديد من سلسلة دروس فرونسي فاسيل. إلى اللقاء.